صباح الخير عيون الطير. يلا كنتفرج في واحد البودكاست في امريكان دايرينو على داك ديدي. ديدي خايب الدق ماشي زين الدق. ديدي اللي داير ديدي لكل شيء، اللي من كبيرهم صغيرهم كلشي شركهم كلشي مكمكهم. يا ناري يا ديدي، اش درتي يا خويا، قلبتي العالم. المهم ديدي خوتي هو واحد ال producteur، كان producteur وكان rappeur ومونتيج، مليونير، ماشي مليونير، archi milliardaire. المهم هو اللي كان كينتج اختي جيسون والجينيفر كاع les stars ديال الميريكان ديال هوليوود، منهم حتى الممثلين، شي ممثلين هو اللي كان كيدير لهم الانتاج، فهمتي؟ يعني السقد يدو طويلة خوتي، شي لا عديدي. لقاوهم قلطس كاع بكرة مش لقاوه ما نعرفش كاش داير. جيسون خرج مسكين جوج دموع وخنونه، قال لهم شدني، قال لهم هذاك الشيء اللي وصلت ليه الشهرة، حيت هو كيعطيك الشهرة ويعطيك المال ويعطيك العز، ولكن كياكل لك الحلاوة. بحال داك الاخر تا هو اللي كان، ولكن هذاك كان كيمشي غير للدريات الصغار، هذا مخلطه بكرة مش كيمشي للدراري الصغار والدريات، وشوف كساله من الدريات الدراري الصغار داز الدراري والدريات الكبار، كلشي قال لك ولا ما قد ولا درتي ها ولا ها وهذا، كتمشي على عينك ضبابه، يعني كتسلمي امرك وكتبركي خوتي تقديم عادي يدي وكتضربي الطم. وشكون اللي فرشو؟ فرشو داك 50 سنت، واحد تا هو واحد rappeur تا هو معروف في امريكان، تا هو طاغية، ولكن ماشي ما فيش هاد الفعيل. قال لك جا عندو قال ليه شوف انا غنشري لك الحوايج وغنتهلا في كل لامبرغيني والفيلا، قال ليه في كاليفورنيا وداك الشيء. الاخر وقعت عليه البوله الحمراء، وناض برك كيهضر اي interview مشى ليه ولا اي بلاصة سولو فيها كيقول لي راه قال لي فلان وفلان وفلان، هي تما فين تجبد عليه الهبش، فهمتي؟ بداو كيقلبوا. وقال لك اخوتي داكشي اللي كان كيديروا ليهم في جونسون، في الزيت ديال جونسون، حيت قال لك لقاو عندهم عاد شي 6000 قلعه جونسون، ولكن ماشي جونسون هذاك اللي كندهنوا به حنا كنتملمكوا به التطيب، لقاو هما في القراعي ولقاو عندهم نقول لك شي 600 هريندو على الشكل واللوان والطول والعرض، اش كيدير بهم؟ والله كره مسكين كيلعب به. المهم قال لك السيد كل مرة كتبان عليه دعوه، ناضت مرته هذيك كيسي حتى هي ناضت قالت لك، قالت لهم كيشدني كيجيب لي الرجالة وكيقول لهم غديو معاها، وهو كيبقى يتصور بحال قلتي عنده واحد ال fantasme ديال داكشي ديال سكسي ليدن غريب عجيب. وكل مرة كتبان دعوه، ناض واحد الواحد هو كان خدام معاه في ال production قال لهم راه كيعريني كل يوم كيبقى يصور فيا. المهم بقات كيفيها الفلوس، هما راه كالو شربوا وداروا طوموبيلات والفيلات، دابا عاد باش فاقوا لهداك الشيء، فهمتي؟ عاد باش فاقوا خوتي وعمروا ال compte bancaire، عاد باش فاقوا راه ان ديدي داير فيهم هادشي كامل، وفهمتي تسطاي. انت فينك ديدي؟ طلع ليا غير مرة اخويا، طلع ليا اخويا غانوض اخويا في هاد الحياة، وزين اخويا الا بغاو يشدوك غيشدوك. المهم اخوتي الناس مرتا والناس محنة، والسقد داير اخوتي ربلا في عباد، داير ربلا اخوتي في العالم، عرفتي راه كاع ال news ديال العالم كيهضروا عليك. كيهضروا عاد باش زيد لقاو عند امك واحد النفق من دارو كيخرج شحال من دار ديال المشاهير، مع zone، فهمتي؟ بحال قلتي كاليفورنيا فلوريدا كاينه واحد ال zone فيها غير الفيلات ديال المشاهير هوليوود، فهمتي؟ لقاو هذاك النفق كيدخل شحال من عنده l'accès شحال من فيلا ديال المشاهير. المهم دابا هادشي كامل علاش يلاه تفرش، دابا هو السيد كان مغطي عليه شي واحد كبر منه، هذاك الواحد دار معاه لاباريه، نوض عليه قال ليه باغي دير معايا لاباريه وتعالى نوري بابك. دابا باغي يعطي لي اللور اللي قدام غير، دابا مشلول باغي يعطي لي اللور اللي قدام غير باش يخرج ويبقى في حاله صراح ويبقاو متابعينه. ايوا قال لك اخويتي راه هادشي راه دابا راه ما نعاودش لك عليه، انا راه كاع النهار وانا شاد كنتصنت، واش ما نمشيش اخوتي انا نرفع واحد الدعوة ونقول لهم راه كاين داير لي في عليا الفكرية، يا اختي راه الناس راه غتربح، عرفتي من هادشي راه تعويض اخويتي.